السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناتكم محمد ادم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم في العالمين، انك حميد مجيد. من la maison تاع سكودا كما راكم تشوفوا، جينا نشوفوا اسعار السيارات تاع ناقص 3 سنوات اللي تدخل للجزائر. كاين سيارات خاوتي راهم دايرين لهم تخفيض، كاين اللي ما فيهاش تخفيض. هادو ما فيهمش الاسعار. انا حبيت نبدا لكم بهذيك ال orange، هذيك اللي دوكا نروح ليها نشوفوا برك هذه. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، صلوا عليه. شوف برك نضربوا طله هيدا خفيف ظريف باش نعرفوا وين نصوروا. هذيك ال vert pistache هذيك هي محاينك. المهم خاوتي، سكودا خاوتي les prix غاليين شوية خاوتي، باش خاطرش باش نكونوا واقعيين، سكودا تطورت بزاف بعد ما شراتها فوكس فاغن، ولات تنتج طوموبيلات كيما التيغوان وكيما راكم فاهمين. شوف الشبوب والهبوب حبيبي، ها الضوء قدام يا جدك. اعطونا وحده يا الالمان، الله يبارك ما شاء الله. المهم خاوتي قعدوا معنا، ضرب الله كذا مازال ما ضربتش الله دعم خوك، صلى على رسول الله. ودوكا نبداو الفيديو من هنا. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. هذه الخريده الزينه، وزيد صلي على النبي تربح. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. هذه خاوتي ب 15000 اورو، كي ديرها على 20 تولي 300 مليون. هذه وهاي لك السعر تاعها 15480، سنة الصنع 2019، ما تخش الجزائر، ماشي 43000، معناتها تعد 320 مليون. الله يبارك ما شاء الله. شويبه سكودا هايلة زوينة صغيوطه مليحة. هذه بالنسبة اللي عايشين في اوروبا، ما تدخلش الجزائر بصح معليش. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، صلوا عليه تربحوا. نجول هذه سكودا فابيا، كاينه في الكحل وكاينه في ال gris. باش ما نطولوش الطريق نجو في الوسط باش ما نقعدش ندور. شحال تعجبني كي تكون هكذا طوموبيل كيف كيف، وحده منا وحده منا، سما تشوفها منا جهة الاخر. صلي على النبي تربح. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم في العالمين، انك حميد مجيد. واذا مازال ما ضربتش ال like اضرب ال like، دعم خوك الله يبارك. خاوتي نفس السعر، هذه 24000 وهذه 23000، هذه 2023 الموتور تاعها 1.0، 2023 تدخل الجزائر 24000 خوتي. هذه واحد 500 مليون وهذه ثانية واحد 500 مليون ثاني خوتي، لكن سنة الصنع تاعها 2023، في زوج 2023. صلى على رسول الله. جينا الاوكتافيا خوتي مرة أخرى، صلي عليه تربح. اللهم صل عليك يا رسول الله. هذه 2022 تدخل الجزائر وهذه ما تدخلش الجزائر. نضربوا عليهم قرعيجة برك. من هذه 24000 اورو خوتي، الموتور تاعهم كاع صفر 1.0، هذه 2.0 TDI و essence 1.0، هذيك 24000 اورو 500 مليون. ما تدخلش للجزائر، سنة صنع 2020. وهذه خوتي 32000 اورو 650 مليون، 2022 تدخل للجزائر. ديازل اوكتافيا combi، combi معناتها خوتي طويلة، ما على باش كيف يقولوها بالفرنسي نسيت جدها. المهم صلوا على رسول الله. الله يبارك ما شاء الله. شويبه اضرب الله دعم خوك ولا تكن من الحاسدين. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. مرة أخرى خاوتي، بعد ما شفنا الأوكتافيا نجول سكالا. سكالا سكودا حنونة شابة هايلة، الله يبارك ما شاء الله. اواه ولات تنتج سكودا، وسكودا خاوتي السعر ولا غير ال prix بال prix. لداخل الشبوب والهبوب. هنا أنا مونتي كارلو خاوتي، هنا رانا في la maison، عندك ال garantie عامين وعندك les pneus تاع الشتاء والصيف. وهذه السيارة هذه سكالا essence، الموتور تاعها 1.0 خاوتي، ولاو يديروا بزاف 1.0 لتر، وما تقولوش من اللي ما تجريش ولا غير طيارة. المهم سنة صنع 2020، ما تدخلش الجزائر، و23 الف اورو اللي هي 480 مليون هكذاك. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. اضرب الله دعم خوك وروح لطونوبيل واحدة اخرى ان شاء الله. صلوا عليه. ها واش نبغي انا، ها واش نبغي، اللون الاحمر، ال couleur الاحمر يا محينك. قال لك Sie sparen 10,000. هذه كاديك، سكودا كاديك، معناتها نقصوا لك 10,000 اورو. Sie sparen معناتها راح تخبي روحك، تدخر، تدخر باللغة العربيه. المهم شابه هايلة ونموت على اللون الاحمر انا. الله يبارك ما شاء الله. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. اللهم ارزقنا الحلال. كاديك الحلال واعر يا جدك، الحلال لا واعر الحلال. نروح نشوفوا السعر تاعها ولا 53,000، ينحوا لك 10,000 معناتها 43,000. 2.0 TDI معناتها ديازل، سنة الصنع وين راهي؟ راهي الورقة من الجهة اليمنية، جديدة هذه خاوتي، ما مشاتش هذه جديدة 2023. صلي على رسول الله وضرب الله كذا مازال ما ضربتش. نجو الكاميك. كاميك خاوتي كاين شحال من نوع هنايا، وانا قلت لكم شحال نبغي كي يكونوا هكذا الوان، سما كي ندخل في وسطهم هكذا باش نشوف منا ومنا. ها سكودا كاميك، قولوا خاوتي اللهم ارزقنا الحلال. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. صلوا عليه. اللي مازال ما ضربش الله يضرب الله ويدعم خوه باه ننجحوا وانتم ثاني تشوفوا وتنجحوا. سنة الصنع 2023، جديدة، الموتور 1.0، هذه 29 ألف أورو، 600 مليون تقريبا. وهذه اللي قدامها خاوتي 24,589، ثاني 2023. هاي ليك، كاين اللي ماشية شوية ينقصوا لها الدراهم، واللي ماشي ماشي راك تعرف. اذا مازال ما ضربتش الله غير ضرب الله ودعم خوك، خلونا au moins قال الواحد يطلع له ال moral. هذه ثاني كيف كيف، نفس السعر نفس السعر. صلوا عليه، صلوا على رسول الله تربحوا. خوتي فابيا اللي راك تشوفوا فيهم هذو كاع فابيا اللي راهم ليا خوتي، هذه السعر تاعها كاع 2023، تبدا خوتي من 16,000 اورو ل 25,000. شوف تشوفها من قدام ومن اللور خوتي، والاسعار خوتي تختلف على حسب المشية تاعها، كخاطرش كاين اللي 2023 ماشي 10,000، ماشي 5000، وحده ماشي ماشية والو. وشنو هادو خاوتي؟ تقريبا كاع هادو كاع راك تشوفوا فيهم هادو سكودا فابيا 1.0 لتر، والسومه تاعها مثلا كيما هذه هاي لك 16,000 اورو، وكاع يدخلوا الجزائر 320 مليون جزائرية. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. اذا ما اشتركش اشترك وفعل الجرس باش يوصلك كل جديد. صلوا عليه وصلي على رسول الله. عدنا سيارة أخرى سكودا كاروك. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. 36 أورو، 36 ألف أورو، 750 مليون، 33 ألف أورو تقريبا 680 مليون. كل وحدة شحال ماشية. هذه 1.5 TSI 2022 تدخل للجزائر، وهذه 2023 ثاني تدخل الجزائر 1.5. هذه سبورت لاين، هذه سبورت لاين خاوتي. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. وهذه simple. اللي راك تتفرج اضرب الله دعم خوك وصلي على النبي صلى الله عليه وسلم تربح. شحال شابه، اللهم ارزقنا الحلال. كاروك يا محايلك، شو شحال كاينه من وحده. شوف مانيش حاب نطول عليكم برك خاوتي باش نستفادوا اكثر. اضرب الله دعم خوك. شو هذه quatre-quatre، شوف ان شاء الله ربي يرزقك وحده هكذا. صلي عليه. هادو كاروك اللي شفناهم خاوتي، بصح هذه quatre-quatre هذه عجبتني، la couleur تاعها شحال شابه، شوف شحال زينة ما شاء الله تبارك الرحمن. quatre-quatre يا وليدي، شوف الضو كيفاه داير مسقم، الله يبارك الروده. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. شوف سكودا ولا يكتبوها في levier de vitesse. اللهم ارزقنا الحلال. المهم يختلفوا خاوتي السيارات على حسب الاسعار، على حسب السنوات، وعلى حسب شحال ماشية. هذه الله يعلم ما فيها السعر، ما فيها السعر خاوتي. بصح اللي ماشي quatre-quatre راني صورنا لكم اللي قدامهم. هذه 24,000 مثلا، 500 مليون، 1.0 هذه، الاخرين 1.5. يختلفوا خاوتي. المهم صلوا على رسول الله تربحوا، واضرب الله دعم خوك، ونزيدوا نروحوا الطوموبيلات واحد اخرين ان شاء الله. هي قلبي ال vert pistache، ان شاء الله ربي يعطيك زوج هكذا يا بحينك. صلوا عليه، صلوا عليه خاوتي. خير واختار يا مختار، ودي للدار. ها trois couleurs، الله يبارك. سكودا انياك في الشباب، هذه ثاني كيف كيف. وقلت لكم شحال يعجبني كي نجي هكذا في الوسط باش نشوف منا ومنا، باش ما ندورش عليها complet. الله يبارك، عنده تلفزيون داخل حبيبنا. ها يا قلبي، وال vert pistache ابكي راس يا محينك. والله العظيم غير تطوروا تطور رهيب يا محينك سكودا، parce que شريتها فوكس فاغن ولات والله غير قلت لك تطور رهيب. الاسعار ثاني تطورت تطور رهيب. سكودا كريستال لايت يا محينك لايتين. المهم صلوا على رسول الله، ان شاء الله ربي يرزقكم. وحده تروح بها لل sport، وحده تروح بها للخدمه، وحده بها تروح تشوي الغزال في الصحراء. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. اضرب الله دعم خوك يا جدك ولا تاكل من الحاسدين. المعنى الحقيقي للطوموبيل في النيلو، انا شريتها الاول وانا نسوقها. هذا هو الواحد كي يشري طوموبيل هكذا ينحي له هو النيلو يا محينك. الله يبارك، جديدة يا محينك، مازالها في النيلو. اللهم ارزقنا الحلال، قولوا امين. ان شاء الله ربي كاع يرزقكم الحلال، حلال واعر يا مقيوس. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. المهم هادو كاع جدد وما فيهمش الاسعار، هذه ما فيهاش، هذه فيها. هذه 48,000، هذه قريب مليار حبي. سكودا سوبر يا ودي، هذه سوبر بي، هذه خوتي الله يبارك تدخل الجزائر 2022 مليار خويا، مليار والله لا مليار، مليار هذه سومتها. صحيح نحو لكم 19% كي تديها الجزائر. الله يبارك. اللهم صل وكات كات ثاني. اللهم ارزقنا الحلال. اضرب ولا دعم اخوك وصلى على رسول الله. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. عليه نختموا بهذه الطوموبيل الزينة هذه خوتي. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. كاروك في الشباب، في ال orange تشين تشين والماء من العين. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. صلوا عليه تربحوا. الروده زينة والداخل ثاني زينة. نروح نشوفوا ال prix. ال prix 38,800 مليون، 1.5 TSI 2023. ماشي ماشية 1400، ماشية تقريبا خاوتي. يكون من الشركة لهنايا في الكاميو. هذه سبورت لاين خاوتي. المهم واش نقول لكم، ربي يحميكم ويحفظكم. صلوا على رسول الله. اضرب الله دعم خوك، ونتلاقاو ان شاء الله في ساعة زينة يا ناس الزينين. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. دعمونا يوتيوب، تيك توك، فيسبوك. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. صلوا عليه، تلاقاو في الخير ان شاء الله. سلام.